أهلا بيكم يا أصدقائي مع سلسلة ملوك التكتيك. السلسلة دي هنستعرض فيها العديد من ملوك التكتيك على مدى عصور الشطرنج، منهم اللي وصل إلى بطولة العالم زي أليخين وتال وفيشر وكاسباروف، ومنهم اللي اعتبر كأنه بطل للعالم زي أندرسون وبول مورفي، ومنهم اللي اكتفى بلقب أحد أعلام الشطرنج المشهورين زي سبيلمان ومارشال. ودلوقتي يلا نشوف هذا الفيديو. فيديو رقم 11 هنشوف فيه أحد ملوك التكتيك، بطل العالم الروسي اللامع جاري كاسباروف، وده الجزء الأول من رحلتنا معاه. بعد مايكل تال اللي كان بيمثل الأمل بالنسبة لمحبي التكتيك والتكوينات، عاد لاعبي الأسلوب الموقفي مرة أخرى ليفوزوا بأكبر الألقاب في عالم الشطرنج، وتمت السيطرة على لقب بطولة العالم للاعبين الاستراتيجيين الموقفيين. استرجع بوتفينيك لقبه مرة تانية سنة 1961، وهو بالطبع لاعب ذو أسلوب علمي. وكمان جاء بعد بوتفينيك اللاعب الأرميني العظيم تيجران بتروسيان، ولكنه كان صاحب أسلوب دفاعي صلب، وتعرف بشعاره المشهور اللي قاله وهو السلامة أولا. وبعد كده جه سباسكي بأسلوبه العالمي الشرس، ولكن لم يغلب عليه الطابع التكتيكي، حتى لما جه فيشر واللي له جوانب تكتيكية رائعة، لكن أسلوبه بصفة عامة بيغلب عليه الطابع التقليدي البسيط والواضح. ثم ورث كاربوف بطولة العالم، وأثبت أنه بيستحق لقب بطل العالم بأسلوبه الماسي كالبلور الصافي، ولكنه في منتهى الصلابة، وسحق بهذا الأسلوب كل من قابله. والمجتمع الشطرنجي أصبح يتوق للاعبين زي تال وزي أليخين اللي بيسروا عالم الشطرنج بروائع التكتيك. وأخيرا تحقق الحلم لما ظهر البطل الصغير جاري كاسباروف اللي فاز على أناتولي كاربوف الذي لا يقهر عام 1985، وأصبح جاري كاسباروف بطل العالم وهو لم يتعدى سن 22 سنة. وكاسباروف اتولد في باكو عاصمة أذربيجان عام 1963، واعتبر الكثير من محبي الشطرنج إن كاسباروف هو متقمص شخصية أليخين اللي كان أستاذ في التكتيك، ولكنه مع ذلك كان متمكن من كل مراحل الدور، من الافتتاحيات ووسط الدور ونهاية الدور. وكاسباروف سحق كل خصومه برؤيته الخارقة في التكوينات اللي كانت بتضارع رؤية تال ورؤية أليخين، بل قد يكون أسلوب كاسباروف أكثر إثارة، وده اللي أفاد عالم الشطرنج. وكاسباروف لما سألوه عن أفضل طريقة للتدريب قال رؤية الكثير والكثير من أدوار أبطال الشطرنج سواء من التاريخ القديم أو التاريخ الحديث. وهو له المقولة المشهورة اللي قال فيها الجراند ماستر يحتاج للاحتفاظ بآلاف الأدوار في رأسه، إنها لا غنى عنها مثل الكلمات بالنسبة للأديب والنغمات بالنسبة للمايسترو. وفي الأدوار الثلاثة اللي هنشوفها في رحلتنا مع كاسباروف، هنشوف إزاي كاسباروف حطم منافسيه، رغم إن منافسين الثلاثة كانوا من بين أفضل وأقوى الجراند ماستر، ولكن لا أحد منهم يستطيع أن يقف أمام ضربات مطرقة كاسباروف. ودلوقتي تعال نشوف الدور الأول بين الجراند ماستر هوبنز الألماني أمام جاري كاسباروف بالأسود. يلا نشوف كاسباروف الساحر. ده الدور الأول من 6 أدوار تدريبية لعبها كاسباروف قبل ما يلاقي كاربوف على بطولة العالم، والدور الأول كان مؤشر للأشياء القادمة في بطولة العالم. هوبنر لعب C4، ده الافتتاح الإنجليزي، وبعد عدة سنوات كان كاسباروف ضم الافتتاح الإنجليزي لافتتاحياته المفضلة بالأبيض.
كاسباروف رد E5 نايت C3 D6 D4 ED4 كوين D4 نايت F6 G3 نايت C3 كوين D2. النقلة دي بتغلق طريق فيل المربعات السوداء، وده مؤشر ان الابيض عاوز يعبق الفيل عن طريق الفيونكة بعد ما يلعب B3 وبعدين بيشوب D2. وكاسباروف كمل بيشوب E6 نايت E5 نايت E5 B3. الابيض بيحضر لتعبئة الفيل عن طريق الفيونكة نايت E4، والاسود عاوز الوزير كوين E3 نايت C5 بيشوب B2. النقلة الطبيعية دي انقلبت لنقلة سيئة، لان الاسود بعد ما هيلعب C6 ويطرد الحصان هيقدر يلعب كوين A5 تشيك، وهنا الفيل مش هيكون له دور في الدفاع عن ملكه. على اي حال الابيض بدل ما يلعب البيشوب B2 كان المفترض ان هو يلعب بيشوب G2، ودي نقلة قوية. والاسود لما يلعب C6 بيكمل بنايت C3 وبيقلل من خطورة نقلة الاسود بكوين A5. والاسود هنا بيكمل ب A5 وفي فرص في الدور لكلا اللاعبين. لكن على اي حال الابيض كمل هنا بيشوب B2، والاسود كمل C6 عاوز الحصان، والابيض رد بنايت F4، ودي نقلة ضعيفة اخرى. كان المفروض الابيض بدل ما يلعب النايت F4 يلعب نايت C3، وهنا الاسود هيكمل بنايت G4 عاوز الوزير كوين D4 بيشوب E7. والاسود مازال هو الافضل، لكن الابيض على اي حال في موقف افضل كثيرا من الموقف اللي هو وصل له لما لعب نايت F4. كاسباروف هنا كمل نايت G4 نقلة قوية عاوز الوزير، ومن دلوقتي هنلاقي الاسود بيهاجم والابيض بيدافع، لكن الابيض لن يصمد طويلا. الابيض رد بكوين D4، ودي نقلة سيئة وضعت الابيض فريسة امام التكتيكات الهائلة لكاسباروف اللي هنشوفها حالا. على اي حال الابيض كان افضل بدل ما يلعب كوين D4 ان يلعب نايت تيكس E6، ويخش الابيض والاسود لسلسلة من التكسيرات. بيبدأ الاسود بنايت تيكس E3 نايت تيكس G8 نايت C2 تشيك كينج D1 نايت تيكس A1 نايت تيكس F7 كينج تيكس F7 بيشوب تيكس A1، والاسود هيكمل هنا بيشوب E7. والاسود رغم انه متفوق ماديا وموقفيا الا ان موقف الابيض ايضا افضل من اللي حصل في الدور. على اي حال في الموقف ده الابيض لعب كوين D4، وقلنا ان الوزير وضع نفسه امام الماكينة التكتيكية الرهيبة لكاسباروف اللي انتهز الفرصة وبدأ في عدة نقلات لامعة، اولها نايت E4 نقلة قوية جدا. الحصان مش محمي، والاسود بيهدد بنايت تيكس F2 عاوز الرخ، وفي نفس الوقت بيهدد بالكش القوية كوين A5. الابيض لو اخذ الحصان هتبقى نقلة سيئة كوين تيكس E4، لان الاسود هيكمل كوين A5 تشيك كينج D1 نايت تيكس F2 بشوكة ملكية للملك والوزير، والاسود هيفوز. واذا الابيض برضو رد بنايت GH3 عشان يحمي مربع F2، الاسود هيكمل بكوين A5 تشيك كينج D1، وهنا الاسود هيلعب نقلة قوية جدا D5 بالتهديد بيشوب C5 عاوز الوزير، والوزير ما يقدرش يستمر في حماية المربعين D2 و F2، والاسود هيفوز. وهنا الابيض رد ببيشوب H3 عاوز يتخلص من احد الاحصنة وفي نفس الوقت بيعمل فخ، لكن كاسباروف لعب سريعا كوين A5 تشيك، ودي نقلة قوية جدا. لو كاسباروف ما لعبش كوين A5 تشيك ووقع في الفخ ولعب نايت جي تيكس F2 عاوز الرخ، الابيض كان محضر بيشوب تيكس E6
اف تيكس اي 6، نايت تيكس اي 6 عاوز الوزير. ودلوقتي لو الاسود لعب كوين اي 5 الابيض هيرد ببساطة بيشوب سي 3، والدور دخل في تعقيدات، لكن على اي حال الابيض مازال متماسك. ولذلك في الموقف ده الاسود ما خدش على الاف 2، انما لعب كوين اي 5 تشيك، كينج اف 1، نايت جي اف 2 عاوز الرخ، بيشوب اي 6. لو الابيض ما لعبش بيشوب تيكس اي 6 ولعب نايت تيكس اي 6 هيكمل التفريع اف تيكس اي 6، بيشوب تيكس اي 6. وهنا الاسود هيلعب بكل بساطة بيشوب اي 7 سايب بيدا الجي 7، وكمان بيهدد ببيشوب اف 6 عاوز الوزير، وفي النهاية هيفوز بالفيل. ولذلك الابيض ما عندوش غير كوين تيكس جي 7 عاوز الرخ، والاسود بيكمل روك اف 8 بيهدد باخد الرخ مع كش بالكشف للملك الابيض. والابيض ما عندوش غير كينج جي 2، نايت تيكس اتش 1، كينج تيكس اتش 1، والاسود هيكمل بكوين دي 2. والاسود عنده هجوم قوي وهيفوز بالدور. ولذلك في الموقف ده الاسود كمل ببيشوب تيكس اي 6، اف تيكس اي 6، نايت تيكس اي 6. وهنا كاسباروف لعب نقلة هادية لكنها قوية، كينج دي 7. النقلة دي بتهاجم الحصان الابيض وبتحضر الطريق للرخ عشان يلعب روك اي 8، وبتوقف اي شوكة في المستقبل بالحصان من المربع سي 7. والحقيقة النقلة دهيت لازم نقف عندها شوية، لان من مفاتيح الشطرنج الجيد هو لعب نقلات بتفيد الخطط المستقبلية سواء دفاعية او هجومية في نفس الوقت، ونقلة الملك دي من هذا النوع. والابيض كمل بنايت اتش 3، لكن كاسباروف رد بكل بساطة نايت تيكس اتش 3. نقلة قوية جدا، الاسود بيسيب الحصان بكل بساطة. والابيض كمل كوين تيكس اي 4، اخد حصان الاسود وفي نفس الوقت بيحمي حصانه اللي طالبه الملك، لكن الاسود هنا لعب روك اي 8 وربط الحصان على الوزير. والابيض كمل نايت سي 5 تشيك، كش يائسة. الابيض بيحاول سحب الوزير الاسود بعيدا عن مربع الدي 2. اذا الابيض ملعبش نايت سي 5 تشيك ولعب مكانها كوين جي 4 عاوز الحصان، التفريع هيكمل بروك تيكس اي 6، كوين تيكس اتش 3، كوين دي 2 بهجوم مزدوج على بيدا الاي 2 بكش، وكمان عاوز فيل البي 2. ولذلك في الموقف ده الابيض كمل بنايت سي 5 تشيك، كوين تيكس سي 5، كوين جي 4 تشيك، كش للملك وبيسترجع القطعة بتاعته، كينج سي 7، كوين تيكس اتش 3. وحاليا الابيض والاسود متساويين ماديا، لكن في شيء مهم وهو موقع الوزير الابيض اللي اصبح منعزل في مربع اتش 3، ومن هنا لحد نهاية الدور هيبقى ليس له اي دور في الدفاع عن الملك او تقديم اي عون للقطع الاخرى. ومن هنا ممكن نقول ان من هذه النقلة الاسود اصبح متفوق بوزير. ويلا نشوف باقي الدور. لكن دلوقتي الاسود لعب نقلة هادية شبيهة بالنقلة اللي قلنا عليها بتاعة الكينج دي 7 وهي بيشوب اي 7. نقلة بسيطة جدا وفي نفس الوقت بتدخل الرخ الخامل الى اللعب فورا عن طريق روك اف 8 تشيك. لكن الاسود في نفس الوقت سايب بيدا الجي 7، وربما الابيض ظن ان النقلة دي قد تكون خطأ من كاسباروف، ولذلك الابيض لعب بيشوب تيكس جي 7 عاوز الرخ، وفي نفس الوقت منع الرخ ان يجي في المربع اف 8. لكن كاسباروف لعب بمنتهى الهدوء روك اتش اف 8 بيضحي بالفرق، وبيبدأ المرحلة الأخيرة للدور وهي الهجوم المباشر على الملك الأبيض. وكمل الدور بيشوب اف 8، روك اف 8 تشيك، كينج اي 1، كوين اف 2 تشيك، كينج جي 1، كوين دي 4 تشيك، كينج سي 2. وهنا الاسود لعب
كوين اي 4 تشيك، ودي نقلة قوية. لاحظ ان في الموقف ده الملك ما يقدرش يرجع للصف الاول، والا الوزير ياخد الرخ بكش، ولذلك الابيض مضطر ان يلعب كينج دي 2، وكمل الاسود بيشوب جي 5 تشيك، كينج سي 3، وهنا لعب الاسود كوين اي 5 تشيك وسلم الابيض. الابيض سلم بعد ما عانى كثيرا جدا من الهرب من التشيك ميت، وممكن تكون التكملة كينج بي 4. طبعا لو الابيض ما لعبش كينج بي 4 ولعب نقلة زي كينج سي 2، الاسود هيكمل بكوين تيكس اي 2 تشيك، وكش مات بعد عدة نقلات. اذا في الموقف ده افضل نقلة عند الابيض ان يلعب كينج بي 4، والاسود بيكمل بيشوب دي 2 تشيك، كينج اي 3، بيشوب سي 3. ودلوقتي الاسود عاوز يفوز بالرخ او يلعب كوين اي 5 تشيك ميت، والابيض ما عندهوش اي مقاومة، ولذلك الابيض في الموقف ده سلم. الحقيقة الدور ده بيوضح لنا تمكن كاسباروف الهائل من التكتيك، وان له اسلوب خاص في التكوينات بيختلف عن اسلوب اليخين وتال. ودلوقتي اقول لكم الى اللقاء مع الجزء الثاني من رحلتنا مع كاسباروف.